ايوه. جريال جريال وينك؟ فونديل لي ساعتين بلفلف مع المطعم. بتجغسينا يعني؟ Ça va؟ Oui ça va. طب الي ساعتين عم بلفلف بالمطعم ما كنت اعرف وينك. بتعرفيني ما بقعد غير هون. Pardon منك، هلا طول عمرك تقعدي على هديك الطاولة. Ça va؟ عرفتي شو اخر خبرية امبارح بالليل؟ خير شو في؟ مين فات على المستشفى على ال hôpital؟ مين؟ فيفيان. فيفيان فاتت على ال hôpital؟ عم تمزحي؟ كل الليل انا وياها على التليفون كل الليل. بتعرفي انه انت وحده واطية، معقول ما بتخبريني؟ ما انا صاحبتك ال intime، كيف ما بتخبريني انه فيفيان كانت بال hôpital؟ كيف يعني انه بتصل فيكي بالليل وبقلقك؟ انه c'est pas possible. لا لكن احسن انت تكوني عارفه يعني. ثاقبت. ثاقبت؟ خير شو صار معها؟ شو عملت؟ فيروس؟ لقطت فيروس؟ انا اكيد بتعرفي شو صار فيي هيك انا كمان من يومين ضليت vomissements كل الوقت وهيك. ايه شو صار؟ Non مش هي. مش مين؟ مش هي، مش فيفيان اللي كرمالها فاتت على ال hôpital. مين لكن؟ كرمال كوكي. كوكي؟ No way يا méchante، كيف ما بتخبريني؟ بتعرفي انك وحده لئيمه؟ حياتي بتعرفي انه انا بموت فيه لكوكي، ما بيقعد هيك كني شو مهضوم وكله بزغطوره. مهضوم، وانا شفته قلت وو حرم عطس، هو عطس من هون واخذته دغري على ال hôpital، هيك عم تخجف كانت مش معقول. منيح ما خبرتيني لانه كنت ما بعرف شو اخذت انا، من انهيار اعصاب كنت عملت. هلا وصفوا له فيتامينات وادوية وهيك و ça va، مش هلا هلا بعد مسكره معها هلا. شو ثقيلة، كيف ما بتخبريني انه كلبه لفيفو فات على ال hôpital؟ طب انا انه كمان راسي ما بيحملني. ضروري هلا نقوم لكينا من بعد الغدا نروح نجيب لها des fleurs. Oui. على سيرة ال fleurs، ولي شو هالفستان الحلو اللي لبستيه؟ C'est joli, non? Très joli. Merci. من وين جبتيه؟ قبل من وين جبته؟ حزاري قد ايه حقه؟ قد ايه يعني؟ شي 500 دولار؟ يا عم تمزحي. 800، 1200، 2000 دولار؟ Non non. قد ايه؟ خلصيني ما تعصبيني. خلص؟ ايه. بقول. قولي. 20 دولار. شو؟ مجنونة انت؟ اكيد اكيد مغلبتها، مش معقول. لك شو؟ لك كيف 20 دولار؟ 20 دولار. عم تمزحي معي، من وين جايبتيه؟ من فترة كنت أنا وجوزي بالصين، بتعرفي نحن على طول بنروح على China وبنجيب غراض وهيك، ورحت لك على مول كتير huge، يعني ما بخبرك شو في غراض. فتت طلعت هيك شو القطع؟ 10 دولار، 20 دولار، وقطع كتير سمية وكتير حلوة. خلص غيار بقى ما اسألك. Ça va. معقول لابسة من الصين؟ هلا ما كنت مفكرتي كتير منيح يعني. كنت، لا مبين عليه اصلا ما كتير. معقول لابسة ب 20 دولار ومن الصين؟ حبيبتي انا اذا مش لابسة من ميلان ما بحط القطع على جسمي، OK؟ Ça va. هلا انه هلا هيدي من وين يعني؟ هيدي من ميلان لما كنا من جمعتين. طيب fais voir please. تفضلي. شو في خير؟